اوف يمي راح اجيب، الحقولي والكويك سعيد. يما يما بطني داحس راح اجيبه، ويلي على امي. هاي شكو حنونه، ايش بيك تصيحين؟ ولك سعيد الحق لي وديني المستشفى، ولك اقول لك راح اجيب بعد ما اتحمل. يابا يابا الحقولي. معودة اجليها الباكر، وين اوديك بهالليل؟ ولك سعيد، ولك سعيد ما تقوم، ولك قوم شوف لي سيارة شي خلي اجيب. شنو تقولي باكر؟ شنو باكر؟ ليش هو بكيفي؟ ولك قوم بعد ما اتحمل راح اموت. اوه جابني على سالفة مال حبيل وجابه، استغفر الله العلي العظيم. يطول لك يا روح. ولك سعيد راح اقوم اصيح، والله راح افضحك بالمنطقة. ولك قوم، ولك قوم، شنو نايم؟ ولك راح اجيب بعد ما اتحمل، ولك راح اتخبط. يلا قوم قوم، الله يخلصك من نار جهنم، قوم. وين اجيب هسه جابه بهالليل؟ شنو السالفة؟ هاي الغارة تجي الا بالليل؟ خلي اروح للحجية بلكي القاها قاعدة بهالليل. اهو هاي شلون سالفة امي؟ شي قعدها؟ استغفر الله، حنونة اللي بالليل تريد تجيب. اهو هسه هاي شلون حلها؟ ها ولك شنك بنص الليل؟ شنك بزونة شاردة؟ يما شقمص؟ حنونة غير خبلتني، خلتني انام الليل، ارد اجيب ارد اجيب. قومي شوفي لنا حل. تاقور تلفك ان شاء الله كودان، نشان مجيبة نص ولاد المنطقة. خاف عبالك كان مجيبتهم على ايدي فرخ فرخ، مو جاي تحلمني. الف رحمة الله على والديك حجي، خلصينا من هاي البلوة. يلا قومي يما. يقوم قوم يا الغمة، جيب لي مية حارة احميها على الطباخ، وجيب لي اياها وانا اسوي لها الولادة. حرك روح شوي، حرك روح شوي تجيبين. يلا قول يا الله، قول يا الله، توكلي شوي شوي بعد، شوي شوي تحركي، تو راح يبين، شوي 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 بعد. يا رب قوم حنونتي بالسلامة يا الله. بس حنونتي جيب ابني بالسلامة، اذبح بقرة. وين وين وين؟ الحمد لله والشكر جابت، خل اشوف. هاي جاي تسوين يما؟ وين الجاهل؟ ولك يا جاهل، ولك هاي انا زوجت حمودك يغار وينزل الطفل بسرعة، مرة شوف واحد تركيا سوى هيك. ولك يما تريدين تخبليني؟ وينك الجاهل يسمع؟ هو بعد بطن امه. يلا يما طلع من الغرفة، صار لي ساعة تفيكين علي. افروخ المنطقة وافروخ المنطقة، وانا مجيبتهم طلعت بوخة، وانت بزون ما مولده بحياتك. اقول لك تهدى واقعد علي من يا مرتك التعاير، شلنا غبل احنا نجيب روحنا بروحنا بالحمام، هسه قام تعاير شرباية وغراض. المهم ما لك غرض، لا شي جابه ولا شي، هي وحدها هسه يجيب وينزل الجاهل، بس انت ما عليك اطلع برا لا تصير حريمه. انت ما تستحي، ايش دخلك دخلت علي شفت؟ استحي يلا اطلع برا من عاوة هالوجه المربع. امي الحقي الحقي راح اجيب، وهذا سعد الفاهم امي ظالين بس جيبي وودي جيبي وودي، ما دا يتحركون، راح اتخبل يما، راح اجيب، راح اموت، راح يموتون بنتك. الله لا يوفقكم ان شاء الله، شو مسوين بالبنية؟ لاعبين بيها لعب، يعني انت والله سعيد رجال شي سعيد، ما عرفت تجيب لها جيابة تجيبها من جابك جهنم ان شاء الله. صديق كذيب. يلا يلا طلعوا طلعوا، خلي الجيابة تشوف شغلها، يلا يلا خلي الغابلة تولد للطفل، يلا على ابوكم لا ابوه. جوز الدار طلعي طلعي برا، خلي يجيبها الجيابة، يلا يلا. وليش هاي تعالي من تقولين هاي عجوز؟ ها؟ اساس تشابه العجيز ومش مطرق. يما اجل العركة لين حنونة شكلها تعبت. اقول لك انت ايش دخلك علي بذاك الوقت؟ ايش جابك علي؟ خليتها جابت امها وجابت علي جيابه. ما تستحي انت؟ ما لك دور، ما لك كلمه. هي ما تشبي شو تجيبين انتي؟ كل شيء ما تعرفين انتي، انا صوتي جيتك. مبروك عيني سعاي، جدك بنية تخبل يجنن تموت. ايش بيكم؟ شو قضيتوها صافنين؟ يلا ترى الجيابه منتظره فليساتها، تريد 300 ضيف وتريد قمر عرب ودبس، ما مطريقه. لا هم عوزها والله، فوق ما جايبت لنا بيت واحنا ما عندنا اصلا نسل ولد بالعشيره، تردين نجيب لها قمر عرب. خليني ساكته، ترى انا تحملتكم ما سويت له مشكله. يلا طلعي برا ولا تتدخلين، لا وحق الله سوي شي خربه. خايبين لا تظلون تتعاركون وما ادري شنو، اعطوني فلوسي وخل اطلع، لا اريد ريوقات ولا اريد شيء، بس اعطوني فلوسي. شنو السالفة معودين؟ تعالي وراي خلي ادليك على الباب، اعطيك فلوسك. لك سعيد شو لاقيت؟ الحمد لله على السلامة. لا شي لاقيت ليش راح نسميها؟ شو ساكت ومعبس، شكو شبيك؟ سعد، سعيد، سعودتي، سعادتي، شبيك شو كأنك زعلان؟ انت اختار اسم، تكذب عليك، اذا قلت لك ما زعلان، شو السوى؟ هاي رادة الله ما نقدر نتحكم بيها. قولي لي ايش راح نسميها؟ راح نسميها ليان.